يسر إخوانكم في موقع الإبانة السلفي أن يقدموا لكم هذه المادة. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحمد الله تبارك وتعالى الذي بنعمته تتم الصالحات، أن وفقنا لزيارة أبنائنا وإخواننا وأحبتنا في هذه المدينة التي أسأل الله جل وعلا أن يبارك في أهلها وأن يجمع قلوبهم على طاعته وأن يوفقهم لمرضاته. وما دمنا في هذه الأيام التي كثر فيها الخيل والقال وظهر من بيننا أقوام ساءت أخلاقهم ومرجت عهودهم وأصبحوا يحترفون الكذب والافتراء على إخوانهم ظلما وعدوانا، والله حسيبهم. من نعم الله جل وعلا علينا أن هدانا ووفقنا لهذا المنهج القويم. بعض الناس ربما يظن أو يعتقد، وخاصة من خلال تصرف المنتسبين لهذه الدعوة المباركة، أن هذه الدعوة هي دعوة عقيدة وجرح وتعديل ونقطة أول السطر. والحقيقة في الحقيقة خلاف ذلك تماما. هذه الدعوة المباركة جاءت بمناحي الدين كلها، واهتمت بكل ما يمكن للمسلم أو للسلفي أن يتعبد به ربه تبارك وتعالى. لو قلت لكم أمرا ذكره أئمتنا وعلماؤنا لاستغربتم، لأنكم ما تعودتم سماع مثل هذا. أئمتنا يقولون أن البدع التي في باب السلوك والأخلاق وتزكية النفوس أكثر من البدع في باب العقيدة. والسلوك في الحقيقة هو حياتنا، وهذا الدين جاء لتقويم كل اعوجاج في الإنسان عموما، لأن هذا الدين دين هداية للناس كافة. ونبينا عليه الصلاة والسلام أرسله الله جل وعلا للناس كافة. دائما وأبدا تقرؤون أو تسمعون الآيات التي جاءت في حق نبينا عليه الصلاة والسلام، والتي تبين وظائفه، من مثل قوله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين
إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. لقد من الله على هذه الأمة، بعثته منا هي أعظم منن الله علينا، لأن هذا ليس باختيارنا، هذا فضل الله علينا وتوفيقه لنا. ولهذا الموفق هو الذي يعرف قدر نفسه ويعرف بعد ذلك فضل ربه ويعرف بعد ذلك فضل غيره عليه، وأولهم فضل هذا النبي الكريم الذي أكرمنا الله عز وجل ببعثته، والذي أكرمنا وجعلنا من أمته. هذه لو لهجت ألسنتنا صباح مساء في كل وقت وحين نحمد الله على هذه النعمة ما وفيناها حقها. والذي ينبغي أن نعتقده الاعتقاد الجازم أن الوفاء بحق هذه النعمة هو بالقيام بما أوجبه الله علينا، بما أوجبه الله علينا من تحقيق التوحيد الخالص، وهذا أول ما تعبدنا الله عز وجل به، وأول ما ندعو غيرنا إليه، وهذا الذي من أجله أرسلت الرسل وأنزلت الكتب وسلت سيوف المجاهدين في سبيل الله. تحقيق التوحيد الخالص لله عز وجل. السلام ورحمة الله. الأمة الآن تعج بالشرك وبالجهالات والجاهليات كلها، ونحن نشغل أنفسنا بالقيل والقال وتتبع العورات والسقطات والسماع والترويج لكلام الأفاكين والكذابين والثرثارين وما أكثرهم. ألم نسمع لقول نبينا عليه الصلاة والسلام فيما رواه الإمام الترمذي بسند صححه الشيخ الألباني رحمه الله من حديث جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من أحبكم إلي. هذا حديث عظيم في بابه، حديث عظيم في بابه. إن من أحبكم إلي يعني من تفيد التبعيض، من أحب أمته إليه عليه الصلاة والسلام أناس جمعوا ما يحبه الله من الصفات. إن من أحبكم إلي أحاسنكم وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. أحب الناس إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم
هذه حاجة عظيمة. وأقربكم مني مجلسا. الناس الآن لو تجد أنها تتنافس، ربما تتقاتل لأجل أن يحظى بالقرب من مجلس فلان أو فلان كيفما كان، على حسب ميولات الناس، أن يكون قريب من مجلس الوزير أو أن يكون قريب من مجلس المير أو يكون قريبا من مجلس الشيخ الفلاني، سواء كان شيخا في البدعة لأهل البدع أو أن يكون شيخا للعالم الفلاني. بالنسبة لنا أهل السنة والجماعة نسعى لمثل هذا القرب. فكيف إذا علمنا هذا قرب من سيد الخلق ومن خليل الرحمن عليه الصلاة والسلام، وليس هذا في الدنيا بل في الآخرة في الجنة. أين هو منزل رسول الله؟ أعلى درجات الجنان. وهؤلاء يكونون أقرب منه مجلسا يوم القيامة. مجلس الدنيا فاز به الصحابة وليس لأحد بعدهم أبدا، لأجل هذا نالوا شرف الصحبة. والعلماء يقولون شرف الصحبة لا يدانيه شرف، فهم خير هذه الأمة بعد نبيها عليه الصلاة والسلام. هؤلاء الذين وجب علينا أن نعرف قدرهم ومنزلتهم وأن نحبهم ونجلهم. قبح الله الروافض الذين جعلوا دينهم مبناه على بغض أصحاب رسول الله. أما أهل الحق أهل السنة والجماعة الطائفة المنصورة والفرقة الناجية يدينون لله تبارك وتعالى بحب أصحاب رسول الله، وهذا من حبهم لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ولا نقبل كلاما فيهم مهما كان قائله، وهذا نربي عليه أبناءنا. وعلماؤنا جعلوه أصلا من أصول معتقدنا معرفة قدر الصحابة. ومن هؤلاء كذلك العلماء الذين أمرنا بإجلالهم ومعرفة قدرهم. بل إن النبي عليه الصلاة والسلام قال: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويجل كبيرنا ويعرف لعالمنا قدره. هذا ليس منا أبدا. من القائل؟ النبي عليه الصلاة والسلام يتبرأ منه. والقاعدة في هذا الباب أن كل عمل تبرأ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتبر كبيرة من الكبائر. قاعدة هذه يعتبر كبيرة من الكبائر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يتبرأ من واحد من أمته إلا بشر وقع فيه وعظيم ذنب اقترفه. أنا بريء، قال في الحديث الآخر، من كل مسلم يقيم بين ظهراني المشركين. تبرأ النبي من هؤلاء الذين يقيمون مع أهل الكفر والشرك بالله تبارك وتعالى، بل ويضحون بأنفسهم لأجل الوصول إلى هذه البقع النتنة عياذا بالله تبارك وتعالى. فكون النبي عليه الصلاة والسلام يخبرنا أن أحب الناس إليه وأقربهم منه
مجلسا يوم القيامة هم هؤلاء أحاسننا أخلاقا، تميزوا بهذا الأمر، هذا الأمر الذي جاء به النبي عليه الصلاة والسلام، يتلو عليهم آياته ويعلمهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. يزكيهم بمعنى يطهر نفوسهم، تزكية النفوس من الزكاة، والزكاة تأتي بمعنيين: معنى التطهير ومعنى النماء. ولهذا زكاة الأموال قال العلماء لأنها مطهرة للمال، والمال إذا كان كذلك بورك فيه وكان سبب في نمائه، يعني يزيد. الناس ربما يظنوا أن الزكاة تنقص من المال، إلا أن الحقيقة الزكاة تزيد في المال لأجل هذه المعاني. ولهذا كانت التزكية هي تطهير للنفس تنقيتها من الرذائل، من الأخلاق الذميمة، من القبائح التي يبتلى بها الإنسان، ومن أقبحها وأشدها الكذب، نسأل الله العفو والعافية، الكذب. ولهذا شرار الفرق كلها شر، الفرق المخالفة، ولكن شرارها من كان دينه الكذب. يعني هذا ما هوش كذبوا فحسب بسبب غلبة هوى أو جهل، هذا كذبوا وجعلوا الكذب ديانة لله تبارك وتعالى. نعوذ بالله من سخطه. هؤلاء كذلك الآن يكذبون ويتحججون بأنهم يدافعون عن الشيخ ويناصرون العالم. والله لا يرضى العالم بمثل هذا الدفاع وبمثل هذه النصرة التي لا خير ولا بركة فيها، وسيؤول أمرهم إلى خذلان بإذن الله، كما خذل من قبلهم الصعافقة الأول. تكذب على عباد الله. أنا الآن جاي في الطريق الصباح، جاي في الطريق خبرني واحد من إخواننا على واحد قال لي راه يقول عليك راه امشي عندهم، هادو راهم يشطوا يمشيوا في الخير، يظنونه خيرا، ولكن كم من مريد للخير لا يدركه بسبب خبث قصده ونيته أو بسبب جهله. وهذا جمع بين الخصلتين. قال الأمر وش قال الأمر الأول؟ أنا درت فكرتها على هذاك تعبدوه. الأولى أحسن. أنا سررت البيان يعني الرسالة. سبحان الله. وأنا أول من قال قبل ما يقول بهذا الشيخ أن هذا جاز في صباحها كلمني قال لي شيخ ما خرج البيان في البيان، قال لي البيان تاع الشيخ، ما باليش أنا بيان الشيخ، قال لي أنا بعته له، شفت قال هذا ماشي بيان، هذه رسالة الشيخ أرسل إلينا هذه الرسالة نحن الثلاث. كيف تسموها بيان؟ البيان ينشره صاحبه بقصد إعلانه كنصيحة تكون بهذه الطريقة، ما تكونش بهذه الطريقة، أو رسالة تكون بهذه الطريقة.
ما تكونش بهالطريقة. فقلت هذا سرب وجعلوه من سربه قصد أن يجعله بيانا، قصد أن يجعله بيان. وزاد واحد وصفه بأنه البيان التاريخي، ياك هكذا الشهادة للتاريخ، شهادة للتاريخ ولا التاريخية ولا ما أدري. وهي قضية الرسالة. احنا عندنا نبينا عليه الصلاة والسلام ربانا على أننا إذا كنا في مجلس أنا وأخي ودار بيني وبينه حديث، ما يجوز ليش نخرج هذا الحديث، ما يجوز ليش نخرج هذا الحديث، لأن المجالس بالأمانة وهذه خيانة. والعلماء قالوا حتى هذا التسجيل الهاتفي من غير استئذان من هذا القبيل. ذكر هذا شيخنا الشيخ العثيمين في شرحه لرياض الصالحين أن هذا من الخيانة. ذكر هذا في شرح حديث المجاز بالأمان، أذكر أنه التسجيل بالهاتف من غير استئذان يدخل فيه. ومنه كذلك أنه يكون رسالة واحد خاصة بين اثنين وواحد يروح يخرجها، واحد يروح يخرجها أي كان الطرف الآخر. أنا أخونا خالد مثلا وتزوج بعث رسالة للمخلوقة مثلا ويروح واحد فيكم يخرج الرسالة. هذه خيانة ولا لا؟ خيانة، يعني هذه خيانة شوية قاصحة بين الزوجين. كذلك بين الأخ وأخيه. أنا أرسلت رسالة لأخي مانيش حاب الأمة قاعد تعرفها، لو باش الأمة تعرفها ما كنتش نرسل له، كنت نديروا بيان من الأول. يعني الشيخ ما هوش بهذا الشيخ يعلم أنه لو أراد نشر هذا لا نشره من البداية، نزله في الموقع تاعه وانتهى الأمر، ما يلتفتش قاع لهذا الناس. ولكن ما قصد هذا، قصد النصيحة على الطريقة النبوية، جزاه الله خير. وبعد وليت أنا سربت هذا الرسالة، قالها هذا الكذاب. وأنا أقسم بالله العلي العظيم أن هذه الرسالة ما تسربت لا مني ولا من الشيخ عبد المجيد ولا حتى من الشيخ نجيب. أنا ما تكلمتش معه في هذا الموضوع، ولكن هذا الذي أظنه. دائما الإنسان يغلب الظن الحسن لإخوانه، والشيخ كذلك ننزههم عن مثل هذا. فالمسرب من أشكال هؤلاء، تابع لهذا العصابة، تابع لهذه العصابة، عصابة المحرشة وأهل التحريش، نسأل الله العفو والعافية. وأنا أعتقد أن هذا تحريش، وهذا من التحريش بالأدلة، والتحريش غير منفي عن هؤلاء. حتى وإن قال الشيخ هذا غير تحريش، أنا نقول هذا تحريش. لكيف عندنا أمور أخرى أدلة يجي واحد يرفع للشيخ يقول له هاو فلان كان يدرس في صفة صلاة النبي في الإذاعة، ثم أوقف هذه الدروس ليبدأ بمتن في حق الراعي والراعية، اللي هو الأدلة الشرعية في حق الراعي والراعية للشيخ سبيل رحمه الله إمام الحرم. يا سبحان الله العظيم، يا سبحان الله العظيم. أنا صاحب هذا الأمر وأنا ما صرحت بهذا. يعني يحاك هذا الكذب من أوجه. الوجه الأول أن صفة صلاة النبي عليه الصلاة والسلام أنهيناه بحمد الله في الإذاعة، أنهيناه، انتهينا منه خلاص. وهذا المتن والله
وقع الاختيار عليه قبل أن تخرج فتوى الشيخ. وعندنا ذكروها لما الشيخ نزل فتوى تاع الإنكار العلني. واش راني نقول لك قبل. وعندها قصة، يعني هذا المتن عنده قصة. كنت وعدت به بعض الطلبة أننا نبدأه معهم، ثم غيرت رأيي، قلت لهم وش رأيكم أننا نبثوه في الإذاعة وتستفيدون مع إخوانكم، لأنهم كانوا راح يديروه بالهاتف. قالوا نعم الرأي، فتوكلنا على الله. وهو موجود الشباب جزاهم الله خير، نشروا كل هذه الأمور بتواريخها لإخراس هؤلاء الكذبة ولإثبات التحريش. هب أني فعلت هذا، أنا صح فعلت وقصدت أنا نرد على الشيخ من خلال هذه الرسالة. يعني أنت تروح توغر قلب الشيخ علي ابتداء، أروح أنصح لك، قل لي والله يا أخانا هذا ما ينبغي، هذا ما ينبغي. وإن كنت نرى أن ننشر في علم، هذا راه إمام من أئمة الأمة، وأنا أنشر ما كتبه وهو عالم من علماء هذه الأمة. هذا الشباب هذا الجهلة، وعليها نقول وأعيد وأكرر أن هؤلاء من أبعد الناس عن ساحة العلم، ما يعرفوش أنه، ولا يعرفوا يتعمدوا، البعض منهم هكذا يعرفوا يتعمد. أنت تظن باللي العالم إذا قال قول وحي منزل من السماء كل راد ومردود عليه. العالم إذا قال واجتهد وكان من أهل الاجتهاد يعني راه مأجور على كل حال، مأجور على كل حال. وإذا خالفه غيره من العلماء يظن بهما خيرا الاثنين. أما أنا ما نقصدش أنا نفسي، أنا هذا مثل هذه المسائل كبيرة علي. هذه المسائل نحن تبع لأئمتنا فيها، وقد يختلف الأئمة في هؤلاء في مثل هذه المسائل، يختلفون وكل له دليله. أنا ما راح نقول هذا يراه أعرض عن الدليل أو ترك الدليل أو ما إلى ذلك وهو مقلد، ونقول على الثاني مثل هذا أبدا. الشيخ بعد قالوا يعني خفف يعني للإقامة تاعهم الحجاز. بعد قالوا يعني الهضرة اللي دارت عند الإخوان يعني قال لك الشيخ عبد المجيد شيخ الأزهر خافوا على الإقامة تاعهم كلها. ما عنديش إقامة أنا، والله ما عندي إقامة سبحان الله، والله يدور والله ما عندي إقامة. أخذوا الفتوى خوفا من نزع الإقامة. أخذوا فتوى علماء الحجاز. هذه أول مرة نسمع بها. ما لا هذه منها خرجت هذه جابوها والله الذي لا إله غيره ما عندي لا إقامة ولا أخاف من إقامة. أنا مرة سافرت للمغرب لما كان الشيخ عبيد دار الدورة في المغرب، استأذنت من الشيخ وقال لي مرحبا بك وكذا. سافرت يعني تذكرة وكل شيء، ومشينا للدار البيضاء. في المطار وقفت، وبعد في النهاية شدوني هكذا مرمدوني كما تقولوا انتم، واحد 3 سوايع وانا قاعد على كرسي من حديد. في النهاية جاني هذاك الضابط قال لي أخي ما تقدرش تدخل المغرب. قلت له ليه؟ ما قال لي ما نقدرش نقول لك. قلت له حسبي الله ونعم الوكيل. قلت له كان من البداية كنت الطائرة تاعنا اللي جيت فيها نرجع فيها والسلام، جيت لأجل طلب العلم. المهم الحكاية رجعنا تمرمدنا في المطار وفي النهاية رجعنا. فبعد حبيت نسأل نعرف، لما سألوا الإخوة في المغرب قال باللي راي عندك فتوى تأيد فيها البوليزاريو ضد المغرب. يا سبحان الله، تأيد فيها البوليزاريو. وش قال لي أحد الناصحين وبعد تبين باللي رأس المجرمين، قال لي يا شيخ والله لو كانت صوتية
وتقول باللي البوليساريو خوارج وكذا وكذا، تطعن فيهم. قلت له والله ماني دايرها، قلت له والله ماني دايرها، والله ماني داخل المغرب. انتهى موضوع، قفلته. يعني الإنسان يكون بكرامته ويهان تلك الإهانة. كانوا معي بعض الشباب يبكوا مساكن وهكذا. المهم هذا موضوع آخر، هذا موضوع آخر. الشاهد احنا لا نساوم في ديننا. أنا ما نرضي حتى طرف، ما نرضي حتى جهة وحتى شخصية، ولا هم يحزنون. الذي أعتقده وأدين الله عز وجل به أقوله وأثبت عليه فقط. اللي يقول لي راك غلط يجي بالأدلة والحجج يناقشني، والله أرجع، والله أرجع. هم داروها لي تهمة، قال لك يقول القول اليوم ويرجع عنه غدا. إيه أرجع عنه غدا. وعندي سلف اللي هم سلف هذه الأمة الكرام البررة من أئمتنا، نقول القول ونرجع عنه غدا. ورا المشكل، ورا المشكل. الإمام الشافعي ماشي قال القول، قال مذهبا ثم رجع عنه. واللي يدور في ساحة العلم يعرف أنه الإمام الشافعي قال في القديم وقال في الجديد. القديم هو المذهب القديم والجديد هو المذهب الجديد. وين الإشكال في هذا؟ الشيخ الألباني وما أدراك ما الشيخ الألباني اتهم بهذه التهمة. يعني هذا أنا شرف لي، هذا الناس هذو راهم مدحوني. يقولوا له تكثر من التراجعات، تقول اليوم صحيح وغدا تقول ضعيف، وتقول اليوم ضعيف وغدا تقول صحيح. الناس ما همش من ساحة علم الحديث، ما يقدروش يفهموا هذه الأمور. الناس هذو ترباوا على كما تقولوا انتم التغنانت. هذا الناس هذو أنا أعلم يقينا أن فيهم بعض عرف باللي راه في طريق مسدود، عرف بأنه أخطأ طريقه، بصح ما يقدرش يرجع، ما يقدرش يرجع كبرا، وما يقدرش يرجع تماديا في الباطل. احنا نرجع يا إخوان، والله نرجع، والحمد لله رب العالمين. المؤاخذات اللي يرسلها شيخنا الشيخ عبد المجيد اللي تخصني أنا جاوبت عنها كلها ولله الحمد. من هذه المؤاخذة تاع صفة صلاة والأدلة الشرعية، والحمد لله. كاين مؤاخذات ذكرت يعني حتى أنا ما أعرفش كيفاش ندير أني أخطأت فيها. قال أن الشيخ العباد قال بعدم جواز التباعد، ومن بعد قال القول ما قالت الهيئة. أنا هذه قلتها بينت لشبابنا كيف العلماء في تواضعهم وما إلى ذلك. قال لك لما قلت أنت في تواضعهم، واحد آخرين يعني ماشي متواضعين، مفهوم مخالفة دائما يتبع فينا. واللي درس شوية الأصول يعرف بأنه ليس بحجة في الغالب. وقس على ذلك من مثل هذه الأمور التي لا أريد أن أطيل فيها. فإحنا ينبغي في مثل هذه الأوقات بالذات أن نركز على هذه المعاني. نبينا عليه الصلاة والسلام جاء وقال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، جاء يدعو لمكارم الأخلاق، ومنهجنا ولله الحمد قائم على هذا الأصل. أرجعوا للعقيدة الواسطية شيخ الإسلام ابن تيمية في فصله الأخير كله يذكر الخصائص السلوكية لأهل السنة والجماعة، وأنهم يدعون إلى مكارم الأخلاق وينهون عن مساوئها، وأنهم وعرف الأخلاق الحسنة الواردة في الحديث، وأنهم يعتقدون قول النبي عليه الصلاة والسلام أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم أو أحاسنهم خلقا. أكمل المؤمنين هم الذين حسنوا أخلاقهم.
عاملوا الناس بالخلق الكريم الذي جاء به هذا النبي عليه الصلاة والسلام. ما عندهمش هذه الغلظة، وما عندهمش هذا السوء وهذا الشر. بعض الناس تشوف باللي يكن حقدا لإخوانه، بل وبعضهم يكن حقدا لبعض مشايخه. بعض الناس، هذا اللي راني نتكلم عليه، هذا اللي افترى عليه الكذب، قال على هذه الكذبة الأولى، والثانية قال اتصل بفلان، اتصلت أنا بفلان أستسمحه، فلان ممن يطعن في الشيخ عبد المجيد. استسمحوا على ماذا؟ استسمحوا على الأقل كي ما يقول واحد من إخواننا، كي تكذب أعرف كيفاش تكذب.